السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في الجزء الثاني من الحلقة اللي درنا قبل ديال الحمام. اليوم ان شاء الله عاود حنايا ضياف عند الاخ ديالي في هاد شنو نقولي لها ضيعة ولا صغيرة ديال التربية ديال الطائر الحسون. نخليه هو يقدم لنا ان شاء الله هاد السلام عليكم اخواني المشاهدين. كنقدم لكم نفسي مربي طيور الحسون وطيور الكناري. كنقدم لكم هاد المزرعه الصغيره هذه اولا السلاكه ديال طيور الحسون. هاد الطيور هذه اللي كنقدم لكم طيور منتجه، طيور انتاج القفص. هاد الطيور هذه الاسم ديالها طيور الحسون. هاد الطيور هذه مهدده بالانقراض. بالنسبه لهاد الطيور هذه طيور مغرده، طيور جميله. هاد الطير هذا كان كيتواجد عندنا هنا في المغرب بكثره، تعرض للصيد العشوائي. دابا راه في حاله ديال راه مهدد بالانقراض. حنا بهاد العمل ديالنا اننا حنا مربيين طيور، منتجين طيور، كنحاولوا نركزوا بالخصوص على هذا الطائر هذا ونديروا له الانتاج في القفص باش نحاولوا نردوه للطبيعه. هاد الطائر هذا الاسم ديالو بالدارجه تنقولوا له المقنين. هذا الطير هذا عنده عده اسماء على حسب المناطق. الاسم العلمي ديالو طائر الحسون. في بعض البلدان تتغيروا الاسماء. كاين اللي كيقول له المقنين، كاين اللي كيقول له مزيوقه، كاين اللي كيقول له ممكن عده اسماء. الاسماء كتغير على حسب المناطق. هنايا نتوما كتحاولوا توفروا له يعني بحال الطبيعه في الخارج. هنا بالنسبه لهذا الشجر هذا الطير طائر بري. طائر بري وصعيب انه يتاقلم في الاقفاص. كنعوضوه على الطبيعه باش يقدر ينتج. اما بالنسبه لان الطائر التغريد ممكن يكون في قفص ويغرد. اما بالنسبه للانتاج احسن طريقه وهي السلاكه، تفريغ جماعي. هذا شجر الصنوبر هذا ضروري خاصو هذا. هو تيعشق هاد الاشجار هذه، الشجر هذا الصنوبر، وكيعشق هاد الاشجار هذه، شجر العرعار. ها هي الشجره. وكنثبتوا له الاعشاش ديالو في هاد الاشجار هادو. نشوف داير هنا شي عش. كنثبتوا له الاعشاش ديالو هنا في هاد الاشجار. كنحاولوا نحطوا الاعشاش في عده اماكن باش الزوج يختار المكان المناسب اللي يقدر يحط فيه البيض ديالو. بالنسبه حنا في هاد الفتره هذه حنا قربنا لموسم الانتاج. الطيور عاد باقا كتقرب من بعضياتها. باقي واحد الشهر تقريبا يبداو يبنيو الاعشاش ديالهم باش يبداو في الانتاج ان شاء الله. حنا كنحاولوا نثبتوا الاعشاش في بعض الاماكن اللي ممكن تروق ليه واللي ممكن يرتاح فيها، وعاطين واحد المساحه لا باس بها. لان بالنسبه لطائر الحسون كيبغي كل زوج تقريبا يكون عندها واحد المتر على متر. كل ما كانت المساحه كبيره كل ما قدينا نديروا ازواج كثار. بالنسبه لهنا دايرين حنا هنا 6 ديال الازواج. بالنسبه للارضيه هنا كما كتشوفوا الارض ها هي يعني فيها هاد التراب هذا. بالنسبه للاكل ديالو بالنسبه لتغذيه الحسون كيعتمد على الغذاء الطبيعي ديالو هو الزوان والخلطه الصحيه. هذه كتسمى خلطه. والخلطه الصحيه هي حبوب الشوك مع الزوان مع الميلونج. وكنعطيوه مره اناء بالماء فين يدوش. لقاش الطيور كتبغي تدوش استحمام. وكما شفتوا الان المكان واسع شويه وعنده بلاصه اللي كتدخل ليه الشمس. ونتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وخصوصا بالنسبه للناس اللي كتهتم بتربيه الطيور. والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.